السلام عليكم. فيديو جديد مع قناة لمسة شامية. طريق القصر اللي كان كله مليان جيش وما نقدر نهدي السيارة شوي أو نمسك موبايل ونصور، كان قطع الراس يمكن أسهل لنا من إن نمسك موبايل ونصور الطريق. بكل مكان كان الجيش تبع ضد الثورة موجود هون. هذا طريق القصر، أجمل طريق بالشام، الخضرة والوجه اللي مو حسن. هاي هيك عم أعطيكم لقطة. شوارع الحرية هون صار لازم يكون اسمها، مو طريق القصر، لأنه هو ساكن كان هون مسمينه طريق القصر، لكن هلأ هذا الشارع لازم يصير اسمه شارع الحرية. فينا نصور وفينا نمشي، وفينا إذا تعطلت السيارة كانوا يجوا يرفعونا بالونش. راسك فوق انت سوري حر، ارفع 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 راسك فوق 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 انت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر، حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر. ارفع راسك لا للذلة وعن أرضك لا ما تتخلى، ارفع راسك لا للذلة وعن أرضك لا ما تتخلى، ارفع راسك لا للذلة وعن أرضك لا ما تتخلى، ارفع راسك لا للذلة وعن أرضك لا ما تتخلى، لا تركع إلا لله أنت سوري حر، لا تركع إلا لله أنت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر، حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر، ارفع راسك فوق انت سوري حر. ارفع راسك احمي بلادك، احمي ارضك ارض اولادك. خارجة. أحلى مشوار، مشوار الحرية. إن شاء الله تكونوا مبسوطين بهالفيديوهات اللي عم بعملها. إن شاء الله فيديو جديد، مشوار جديد، حرية بتدوم علينا يا رب، تدوم علينا الحرية. قولوا آمين. السلام عليكم.